كلنا عارفين ان سما المصري تابت على حسب ما هي بتقول، ولبست الحجاب خلاص وبقت محجبه كده ووقوره، والدنيا معاها بقت يعني بتحاول تدور على شغل بعديها. طيب سما المصري دلوقتي للي ما يعرفش ان هي هتشتغل مع واحد اسمه محمد المطاعني. محمد المطاعني ده بيشتغل ايه؟ عنده شركه تسويق عقاري. طيب هل سما المصري هتشتغل ب 5000 6000 7000 10000 15000 20000؟ لا. بكام؟ 50000. 50000 جنيه في الشهر هتاخدهم سما المصري من محمد المطاعني في شركة تسويق عقاري تبيع شقق وشوية عقارات كده، شوية حاجات غريبة كده. طيب الله اكبر الله اكبر، يعني مش قصدي ان انا احسد ولا اعمل اي حاجه يا عم. اديها 60 اديها 70000، المهم ان هي ما ترجعش للسكه دي تاني وتغوي شباب كتير. شباب ايه ده العواجيز كانوا بيتفرجوا عليه. المهم ان هي ما ترجعش للحكايه دي تاني. طيب حلو كده حلو كده. طب محمد المطاعني نفسه قال في فيديو خاص بيه، هو كان نشر على صفحته ان اكتر موظفه بتشتغل عنده، موظفه مش موظف، اكتر موظفه بتشتغل عنده تاخد 20000 جنيه، في مقابل ان سما المصري اللي كانت هشك بشك وتابت دلوقتي هتاخد 50000 جنيه. طب الموظفات اللي تحتيها دلوقتي هيعملوا ايه؟ طب بلاش الموظفات، البنات اللي بتحاول تشتغل عشان 1500 جنيه ولا 2000 جنيه عشان تجيب احتياجاتها او تصرف على بيت اللي هي قاعده فيه، ابوها تعبان بيشتغل ومش مكفي فهي بتنزل تشتغل. ده ارفع لها القبعه، بلاش القبعه عشان اقرا، ارفع لها البتاع اللي انا لابسها دي تمام. بره بقى عن التانيه بقى اللي جوزها شغال ومدلعها ومش عارف. مش هخش في الموضوع ده عشان ما مش ناقصه وجع دماغ. البنات دول وغير البنات طبعا الله يرحمهم اللي ماتوا عشان كانوا بيشتغلوا. طيب هل مطلوب دلوقتي من كل بنت شريفه عفيفه بتستحمى كل يوم بالصابونه والليفه ان هي تبقى هشك بشك بعد كده تتوب عشان حد تاني يشغلها بالمبلغ الفلاني؟ ولا طب بلاش يا عم الموضوع ده خالص. لما البنات كلها تشتغل احنا هنعمل ايه؟ احنا بندور على شغل، والله بندور على شغل. هنعمل ايه طيب؟ نقعد في البيت وهم يتجوزوا ويصرفوا علينا ولا نعمل ايه؟ مش فاهم. ايا يكن، بس حاولوا ان انتوا تخلوا الموضوع ده ما يأثرش عليكم وبصوا للجانب الايجابي شويه. يعني لو كل الناس كده اهو اللي على السوشيال ميديا او في الشاشات عموما اتجهوا لطريق حلال وبياخدوا فلوس حلوه، يا عم ماشي ماشي، احسن من الكوارث اللي انتوا كنتوا بتعملها. بس برضو ده ما ينفيش ان فلوس الحرام للاسف كتير، فعلشان كده هي فلوس حرام. يعني الناس بقت بتستسهل تروح للحرام وتسيب الحلال علشان الفلوس، فبالتالي هيتنعموا في الدنيا وهيتشووا على الجريل في الاخر. هتقول لي انت بتحكم عليهم ليه؟ اقول لك انت مالك، انت انا حر. ايه ايه عايز ايه؟ انت مش فاهم يعني. وبس كده افكرك بقى تعمل لي فولو وتتابعني بقى وتديني اللايك الحلو كده. سلام.